نخدعوش دولتنا، رانا همام، ما نخدعوش دولتنا يا شبان. هاي 14 فبراير فاتت، حاسب روحك في اللحظة اللي نكلم فيك فيها اليوم قديش؟ وين حمام الدم؟ نحاربوك، راه نحاربوك ونحوك حتى انت كي صاحبك حسني مبارك تتكلم وتقول والله يزين خير لكم، تنصف الثروة نتاعنا ويزين خير لنا، او مش يعطيني فلوس وانت الفلوس يصب لك فيها في ليبيا نتاعك. يا ساخط يا سراق، ثوروا عليه يا شعب ليبيا، راهو سراقك القدافي. ثوروا عليه يا شعب ليبيا، ثوروا عليه. عاملينكم سياسة مرح، عاملينكم كذبة وانتم عايشين فيها كيفنا. مازال عندكم حرب في تونس يا ليبيين، مازلتوا هتخشوا للشعب هذا تقولوا له رانا جيناكم اخوه، الا ما تنحوا هاك الشبان القدافي. هو ولده، هو ولده، هو ولده وعائلة القدافي كلها محاسبه ومطلوبه، واللي خدم معاه الكل.